يا صباح العسل، صباح الظهر العسلي، صباح الظهر التركوازي. كيفكن؟ ثواني سكر هاي. هاي سناب شات، كيفكن؟ شو الاخبار؟ عم تستنوني اليوم؟ فايقة ورايقة وتحممت وحامل skin care. عملت نص فقرة ال skin care، ما كملته لسه، بس ما ضل عندي شيء غير serum، moisturizer، هالقصص. ف قلت بدي اعمل شعري لانه طالعة اليوم عندي مشوار لذيذ مع ماما، رايحين نعمل فقرة shopping ام وبنتها، بس ما راح نطول، فراح نروح تقريبا ساعة، بعدين راح اشوف نارين وسدرة. شفتهم امبارحة بس كمان لانه تركوني وراحوا على السعودية وانا ما قدرت اروح لانه مثل ما بتعرفوا، عرفتوا انه عرسي بعد 14 يوم، اسبوعين، ولسه حددنا كمان موعد الحنة، وفي حفلة توديع للزوبية البنات رح يعملوا لي اياها. so هاي اتوقع رح تكون 8 الشهر، وحفلة الحنة رح تكون ب 11 شهر، والعرس 14. so هي هي التواريخ اللي فيهم الفعاليات. فطبعا قبلها لازم يكون في تحضير. so اي سفر، اي نوع من اني انا اروح على المطار او اني انا ضب شنطتي لحتى اروح وسافر وهي ما بتزبط، ما بتزبط ابدا. فضليت يوم لحالي، الكل راح، الكل، شيرو راح، نارين راحت، سدرة راحت، أوسي راح، جلال راح، لك حتى سافر، الكل طلع من البلد، وضليت انا وماما وسوزي قاعدين بالصالون. انا بس عم اشوف وعم ارتب وعم احضر وعم ارد وعم اوصي وعم اعمل. ف yeah امبارحة رجعوا البنات واليوم حنقضي وقت مع بعض. ف رح اجيب مشط لانه لازم امشط شعري. شو المنظر؟ okay ثواني. قلت كمان رح اعمل معكم فقرة اسئلة واجوبة اليوم. كان المفروض والله اني انزلكم vlog، بعرف هلا رح يجيني ألف مليون سؤال عن ال vlog، بس ما كتير حبيته، so اتوقع اجلته شوي مبدئيا لانه ما كتير حبيته. اتوقع مع ال stress ومع الضغط مخي ما عم يركز، ف yeah اجلته بس شوي صغيرة لحتى بس خلص الامور. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رح يكون يوم، شو اليوم؟ سبت اتوقع، هالاسبوع يعني الاسبوع اللي جاي، ما بعرف عن جد ما بعرف، سامحوني، اعذروني، انقذوني، ما في. تم القبض، تم القبض علي انه وين ال vlog. طالع skin care اتي حتى بعد ما اخلص شعري شيل ال eye patches ورطب الوش. okay رح نرد شوي على اسئله. حاسه صراحه، okay حقلكم شيء، حاسه انا اخر فتره في اختلاف بحواجبي، من ناحيه انه عم يطلع حوالين حواجبي الشعرات اسرع، okay وما كان هيك من قبل، وعم يطولوا. okay شوفوا هاد كله طول زياده. خلصنا الاتصال وكثير اشتقت لأوسي وجيجي، لهم فقدة، فقولوا لهم يرجعوا، اتوقع رح يرجعوا بعد يومين. المهم كمان غيرت اسمي على السناب. so كان اسمي قبل شيري، هي مشان ما تضيعوني، كان اسمي شيري، بس وصلني كثير انه في عالم ما عم بتلاقي السناب اللي الي لانه بالانجليزي، لا لا لا، فغيرته لشيرين Beauty. so صاير مثل نارين وسدرة، نارين Beauty، سدرة Beauty، شيرين Beauty. so بتكتبوه بالعربي بيطلع. okay شيرين Beauty. و انتي كيف رح تضيعيني وقاعدة عم تتابعي ستورياتي؟ اعملي subscribe وما بتضيعي. ها؟ Okay، هدول هن اظافري. So هدول هن اظافري الطبيعية، بس هن اتوقع بحطوا لي عليهم مو جل، لانه الجل كثير بيأذي الاظافر، فبحطوا عليهم والله نسيت شو اسمه، بس شي لحتى يقوي الاظفر لحتى ما ينكسر. وكمان بسأل على ال ballerina shape واللون ال off white، milky white. بحط طبقتين او ثلاثة حسب ما انتي اذا بتحبي يكون كتير مبين او شوي شفاف. وبس، وهذا الطول. Okay، لازم اطلع هلا، رح اكمل ال skin care. وبعد ما اشيل هدول بس بحط ال eye patches، بحط المرطب. هو جاي سيروم على مرطب على اثنين بواحد، بس كتير حلو. فبحط هيك هيك، هذا كتير ساعدني بال glow وكمان المسام لحتى ما يبين على الميك اب.